هلا بمصر البنات احيانا بتساعد الرجال بعفش البيت وقت الزواج، فبرايك هذا الشيء ممكن يتطبق عنا؟ ما بظن. ليش ما بتظني؟ انه يعني يساعدوا بعض، يعني تساعدوا بعفش البيت. هلا حلو البنت انه بتساعد الشاب اللي بتحبه، بس يكون مستاهل طبعا، عرفتي؟ لانه بهالوقت يعني صار نادرا انه تلاقي شاب يصدق معك، انه توقفي معه بهالمحنه، عرفتي؟ انه يعني في بنات انه يوقفوا مع الشاب، بس يكون لازم الشاب يعني صادق معهم، عرفتي؟ تمام. ايه هاي الفكرة بدي اوصلها، انه يعني اذا الشاب كان صادق مع البنت تستاهل انه يعني توقف معه وتساعده. طيب انت بالنسبة لإلك في حال انحطيتي انت بهذا الموقف، شو رايك من وجهه نظرك انت؟ هلا حسب الشخص، اذا الشخص كان منيح معي ايه بساعده، ليش لا؟ حلو المرأة انه بتساعد يعني شريك عمرها، يعني بالنهاية رح يكون يعني شريك عمرها بالاخير. يعني انت مع هذا الموضوع؟ ايه مع. وبتحسيه انه ممكن يتطبق؟ هلا ايه بيتطبق مثل ما قلت لك، يعني على ناس حالات معينة. ايه تمام. تمام، شكرا كثير لك.